الكلام ده شغال بالضمان. انا مش عايزك تدور على كوكتيل في السوق، عشان الكوكتيل كله عند ابو عيد بفضل الله، بكل الالوان بكل الاشكال. الكوكتيل كما يجب ان يكون. جبت لك اللاتيني، جبت لك الايزابيل، جبت لك الحبشي، جبت لك المصبع، جبت لك الفور. انا مش مخليك ناقصك حاجه غير اللي انت تجيلي جسر السويس الف مسكن قدام الموقف الجديد. الكلام ده شغال بالضمان، ما اشتغلش يرجع لي يلزمني بارخص سعر في مصر بفضل الله. ادخل اسالني في الكومنتات هرد عليك، وهتلحق يا ما تلحقش، واهم حاجه صلي على النبي.